Dear students, welcome back. Chapter 4, Part 2, the Behavior and Motivations. We will discuss contemporary theory, expectancy theory, equity theory, and strategies and techniques for enhancing motivation. Reinforcement behavior modification theory, and management by objectives, participative management, empowerment and team management, job enrichment and job redesign, modified work schedule. الترجمة الفصل الرابع الجزء الثاني. سنناقش في هذه الوحدة نظريات الدوافع المعاصرة ومنها نظرية التوقع ونظرية العدالة. ثانيا استراتيجيات وتقنيات تعزيز الدوافع، نظرية التعزيز أو تعديل السلوك، نظرية الإدارة بالأهداف، الإدارة بالمشاركة وإدارة الفريق أو التمكين، الإدارة بالمشاركة وإدارة الفريق، الإثراء الوظيفي وإعادة تصميم الوظائف، جداول العمل المرنة أو المعدل. Contemporary motivational theories, expectancy theory, equity theory. الترجمة نظريات الدوافع المعاصرة، نظرية التوقع ونظرية العدالة، سنناقشهما في هذه Contemporary motivational theories, expectancy theory. Expectancy theory suggests that people are motivated towards rewards that they want and that they believe they have a reasonable chance or expectancy of obtaining. Second point helps explain why some people don't work as hard as they can when their salaries are based poorly on seniority. نظرية التوقع، وهي نظرية تقترح هذه النظرية أن يكون لدى الناس دافع للعمل من أجل الحصول على مكافآت ولم يكونوا معتادين أو معتادون عليها، ويعتقدون أن لديهم فرصة أفضل أو توقع للحصول على شيء أفضل. النقطة الثانية يساعد ذلك في توضيح سبب عدم عمل بعض الأشخاص بأقصى طاقتهم، وذلك لاستنادهم على رواتبهم فقط، لأنهم يعلمون أنها تستند على أو تطور الراتب يستند على الأقدمية، ولذلك ليس هناك دوافع من أجل العمل. As shown in this slide, expectancy theory, people work towards rewards. Of course, as it's shown in the expectancy theory model, individual effort, individual performance, organizational reward, and finally personal goals. All of these issues actually proposes that an individual will behave or act in a certain way because they are motivated to select a specific behavior over other due to what they expect the result of that selected behavior will be. الترجمة في هذه الشريحة أو في هذا النموذج أمامنا نلاحظ أن هناك عروضات فردية وأداء فردي من أجل الحصول على ماذا؟ على مكافآت من المنظمة، وهي تعتبر أهداف للأفراد أو personal goals. إذا تقترح نظرية التوقع
كما هو موضح في الشكل التالي أمامنا، أن الفرد سوف يتصرف بطريقة معينة لأنهم متحمسون لاختيار سلوك معين، هم يختاروا هذا السلوك وبالتالي على الآخرين، ويسبب ما يتوقعونه. إذا ستكون نتيجة هذا السلوك المفضل لديهم أو الذي قاموا باختياره من قبلهم نتيجة لتوقعاتهم وأهدافهم، ولكن إذا حدث عكس توقعاتهم ستكون النتيجة سلبية، وإذا حدث ما يتوقعونه ستكون النتيجة إيجابية. Equity theory: employees evaluate their treatment relative to the treatment of other inputs. We do have inputs and outputs. Inputs: employee contributions to their jobs. Outputs: what employee receive in return. 2. Perceived ratio of contribution to return determines perceived equity. الترجمة: نظرية العدالة يقوم الموظفين بتقييم معاملاتهم بالنسبة لمعاملة الآخرين، وهنا المقصود معاملتهم في العمل مقارنة بزملائهم في عمل آخر. وهنا لدينا نقطتان: المدخلات والمخرجات. المدخلات وهي ماذا يساهم الموظف في العمل، وماذا يتوقع الموظف في المقابل أو مقابل عمل. بالنسبة للمساهمة في العائد أو تحديد الإنصاف، المقصود لدى العاملين، وهو ما يسعى إليه العاملين بأن يحقق لهم أو تحقق لهم نظرية العدالة، الإنصاف في العمل أو في ظروف العمل. As shown in this slide, equity theory model based on outcome or input and output. We do have three results: result 1, result 2, result 3, input and output. Employees seek to maintain equity between the inputs that they bring to a job and the outcome that they receive from it. الترجمة كما نشاهد في هذا الشكل في نظرية العدالة: يسعى الموظفون إلى ماذا؟ الحفاظ على المساواة بين ماذا؟ المدخلات الذي يجلبوها للوظيفة أو العمل أو مقابل عملهم، والنتائج التي يتلقونها في المقابل، ألا وهي المخرجات. إذن العدالة ما بين المدخلات والمخرجات، inputs و outputs. Strategies and techniques for enhancing motivation. Strategies and techniques for enhancing motivation. Reinforcement behavior modification theory. Management by objective. Participative management, empowerment and team management. Job enrichment and job redesign. Modified work schedule. الترجمة: وهنا استراتيجيات وتقنيات تعزيز الدوافع. أولا نظرية التعزيز أو نظرية تعديل السلوك. ثانيا نظرية الإدارة بالأهداف. ثالثا الإدارة بالمشاركة وإدارة الفريق. الإثراء الوظيفي وإعادة تصميم الوظائف. وأخيرا جداول العمل المرنة أو المعدلة. Reinforcement behavior modification theory. Reinforcement behavior modification theory is the process of shaping behavior by controlling the consequences of the behavior. Punishment: when negative consequences are attached directly to undesirable behavior. Positive reinforcement: when rewards are tied directly to
performance. إذا هنا نظرية التعزيز وتعديل السلوك هي عملية تشكيل السلوك من خلال التحكم في عواقب السلوك ذاتها. فهناك وجهتان نظر، الأولى العواقب أو العقاب، وهي عندما ترتبط النتائج السلبية مباشرة في السلوك غير المرغوب فيه، والتعزيز الإيجابي وهو عندما يرتبط المكافآت بشكل مباشر بالأداء. إذا هناك عقاب وتعزيز إيجابي لنظرية Reinforcement Behavior Modification Theory. Management by objectives. Collaborative goal setting. Management objective or by objectives is a strategic management model that aims to improve the performance of an organization by clearly defining objectives that are agreed to be both management and employee. As shown in this slide, the management by objective model, we do have several steps. First step, cooperative goal setting and planning. Second step, communicating organizational goal and plan. To communicating organizational goal and plan, we need to have a meeting, and after setting very viable goals and plan, last station or finally canceling identifying resource. Third step, periodic review. Final step, evaluation. الترجمة: الإدارة بالأهداف هي نموذج إدارة استراتيجي يهدف إلى تحسين أداء المؤسسة من خلال تحديد الأهداف التي يتفق عليها كل من الإدارة والموظفين بشكل واضح. الشكل الذي أمامنا يوضح آلية الإدارة بالأهداف. أول نقطة، هنا لدينا عدة خطوات. الخطوة الأولى هو وضع الأهداف أو وضع الأهداف للخطة المراد القيام بها. المرحلة الثانية تحديد الخطة التنظيمية والتواصل من أجلها. ونحن نتواصل من أجل وضع الأهداف والخطة. يجب أن يكون هناك لقاء. بعد اللقاء يتم خطة أو وضع خطة ممكن أن يتم تحقيقها، وبالنهاية يتم تقديم المشورة من قبل الزملاء والمشاركة من الجميع وتحديد الموارد. الخطوة الثالثة مرحلة النظر في الخطة، والخطوة الأخيرة ألا وهي التقييم. Participative management, empowerment, and team management. We do have 2 points. First one, increasing job satisfaction by encouraging participation. Second point, team management represents an increasing trend. For example, in a smaller, more flexible organization, make decisions more quickly and effectively. الترجمة وهو هنا نتحدث عن التقنيات الاستراتيجية زي الإدارة بالمشاركة وإدارة الفريق. لدينا نقطتان. النقطة الأولى وهو زيادة الرضا الوظيفي من خلال التشجيع على المشاركة، وتمثل إدارة الفريق اتجاها متزايدا. فعلى سبيل المثال المؤسسات الأصغر تعتبر أكثر مرونة وتتخذ قراراتها بسرعة وكفاءة أعلى. Job enrichment and job redesign. Job enrichment, adding one or more motivating factors to job activities, such as increasing responsibility or recognition. Job redesign, which is designing a better fit between workers and their jobs, combining tasks, forming natural work group, establishing a client relationship. الإسراء
أو الترجمة الإسراء الوظيفي وإعادة تصميم الوظائف. الإثراء الوظيفي هنا يوضح أن تضيف عامل أو دافع أو أكثر من العوامل التي تحفز أو التي تجعل العاملين أو الموظفين لديهم دافع. على سبيل المثال لهذه الأنشطة الوظيفية زيادة المسؤولية، تمام، على العاملين ستؤدي إلى دافعيتهم على العمل. إعادة تصميم الوظائف، إعادة التصميم تكون بشكل أفضل وملائم للعاملين بين العاملين ووظائفهم. على سبيل المثال جمع المهام، تكوين فريق عمل طبيعي داخل المؤسسة، إقامة أو السماح بإقامة علاقات مع الزبائن داخل المؤسسة. وهذا هو المقصود بالإثراء الوظيفي وإعادة تصميم الوظائف. هنا يتحدث الكتاب أو بشكل مختصر عن الإثراء الوظيفي وإعادة تصميم الوظائف، لأنه يتناول الموضوع من خلال تقنيات واستراتيجيات. تمام. Modified work schedule, work share programs or job sharing, pros or positive issue. Employees appreciate attention to their needs. Company can reduce turnover and save one benefits. Cons or negatives. Job share employees generally receive fewer benefits and may be the first to be laid off. Third point, in modified work schedule, fixed time programs, alternative workplace strategies allow people, of course, to choose their work hours by adjusting a standard work schedule. Telecommunicating, the final point, telecommunicating, performing a job away from standard office setting. جداول العمل المعدلة أو المرنة، وهي عبارة عن برامج مشاركة العمل أو تقاسم العمل. هناك إيجابيات وسلبيات. ما هي الإيجابيات؟ الإيجابيات وهو أن نقدر الموظفين واهتماماتهم، وتستطيع الشركة كذلك تقليل معدل الدوران وتوفير الفوائد أو المنافع للعاملين، وتعتبر هذه من إيجابيات الشركة. أما السلبيات وهو أن الوظيفة يحصل عليها الموظف بشكل عام مع القليل من المنافع أو المزايا التي يحصل عليها، وبالتالي يكون هو أول من يتم تسريحه أو الاستغناء عنه، أو هو يستغني عن الوظيفة لأنها ليست لديها القليل من الفوائد منذ أن بدأ يعمل في هذه الوظيفة. Fixed time programs or alternative work strategies، وهي برامج الوقت المرن أو المعدل واستراتيجية مكان العمل البديلة. Of course أو هنا يتحدث عن السماح للعاملين باختيار ساعات العمل حسب رغبتهم، فهم من يقرر أي وقت يريد أن يعمل ووفق أي ستاندرد، تمام، وتعديله. إذن السماح للعاملين باختيار ساعات عملهم من خلال تعديل جدول العمل القائم. telecommunicating وهو العمل إلكترونيا، وهو الأداء الوظيفي بعيدا عن إعدادات المكتب الدائمة، وهو أيما المقصود به هنا العمل عن بعد كما يحدث معنا الآن ونتعلم عن بعد. Modified work schedule and alternative workplaces. We do have advantage and disadvantage for alternative workplaces. Advantage: more satisfied, committed employee.
reduced stress, improved productivities, less congestions. Disadvantage: challenging to coordinate and manage, poor fit for some worker, lack of network and co-worker, lack of management belief. الترجمة: جدول العمل المرنة أو المعدلة وأماكن العمل البديلة. المزايا: يكون موظفين لديهم رضا وملتزمون، وأيضا تقليل الجهد والضغط النفسي، تحسين الإنتاجية، تقليل الخلافات والاحتقانات بين العاملين. العيوب: يعتبر تحديا للتنسيق والإدارة اليومية، غير مناسب لبعض العاملين، عدم أو ندرة وجود زملاء عمل وشبكة عمل متكاملة، وندرة أو عدم وجود الأمور المتعلقة بالإدارة اليومية. Dear students, thanks everyone. Thanks for watching and listening. Until then.